السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ كنتمناو تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناه ديالي. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على واحد المنتج طبي مهم بزاف واللي هو بايكوتان. هاد الكريم كنستعملوه بزاف في المشاكل ديال الفطريات، ديال الحكه، ديال الالتهابات الجلديه، وحتى في المناطق الحساسه. غادي نشارك معكم التجربه الخاصه ديالي، طريقه الاستعمال، وحتى الملاحظات المهمه اللي خصكم تعرفوها قبل ما تستعملوا هاد الكريم. بايكوتان هو واحد الكريم اللي هو مضاد للفطريات، كيتستعمل ضد الفطريات اللي كتكون في الجلد، خصوصا ما بين الصباع ديال الرجلين. الناس اللي كيتوضاو كيخليو الماء وما كيمسحوش مزيان رجليهم كتكون هذوك الفطريات. كذلك تتصلح لهذوك الفطريات. الحكه اللي كتكون بسبب الرطوبه، التعرق، يعني كذلك بعض الالتهابات الجلديه اللي كتكون نتيجه البكتيريا ولا الفطريات. كذلك الحكه اللي كتكون في المناطق الحساسه كما قلت لكم بالنسبه للرطوبه ولا شي حاجه، ولا شي منتج درتي صبنتي به الحوايج ودار لك الحكه، فهي كتصلح لهاد الاستعمالات. هاد الكريم ما عنده حتى شي علاقه بالتبييض، يعني كيقول لك مثلا هذا راه مزيان لتبييض المناطق الحساسه، لا علاقه، يعني هذا كيصلح الفطريات، البكتيريا، الحكه، هادشي اللي كيصلح ليها هاد الكريم. يعني الا كنتي باغا تبيضي ما غاديش تستافدي والو. الهدف منه هو محاربه الفطريات، الحكه والالتهابات فقط. وان خص كل دار تكون هاد البوماده كاينه، لان زوينه بزاف. تجربتي انا شخصيا كنستعملو منذ سنين كنستعمل البوماده ما كتخطانيش. يعني البوماده كتكون بحال التقديه ديال الشهر، ضروري خصها تكون، يعني بحال دونتيفريز، بحال الصابون، بحال هذه كتكون حتى هي في الحمام محطوطه. عندك حكه في رجليك، عندك الحكه في المناطق الحساسه، عندك الحكه والتهابات كتستعمليها سالينه، هذه كتكون ضروريه في اي دار. انا شخصيا كنستعملها من سنين، سواء في الفطريات، الى مثلا الى استعملت، الى كنت كنستعمل الصبابط مسدودين ومع التعرق وتكونوا لي شي فطريات في الاصابع ديالي كندهنها في، يعني من اول استعمال وثاني استعمال كتحسي بالراحه وكيتوقف المشكل ديال الحكه. الا لبستي حوايج مضيقين ولا ما نشفتيش ما بين الصباع ولا كرجع المشكل، ولكن غير كتحطي هذا الكريم كيعاود يرجع الوضع الطبيعي، يعني ما كتحسيش بالحكه، كيبرد عليك. حتى من بعد نزع الشعر في المناطق الحساسه مثلا، كتوقع هذيك الحكه، كيوقعوا هذوك الحبوب الصغار. هذا الكريم كيعطي نتيجه زوينه بزاف. طريقة الاستعمال: كيتستعمل هاد الكريم 2 مرات في النهار، مرة في الصباح ومرة بالليل. المنطقة اللي غادي ديري فيها الكريم تغسليها مزيان بالصابون وتنشفيها مزيان من الماء، لأن الرطوبة والماء راه هي اللي كدير البكتيريا واللي كدير الفطريات. من بعد كدهني هاد الكريم وكتخليه حتى ينشف، راه دغيا كينشف، دغيا كتشربوا البشرة. إلا استعملتيه في الليل ففي الصباح غادي تعاودي تغسلي المنطقة وتعاودي ديري نفس العملية. بالنسبه للمده باش نحن نستعملوها، الا كانت الفطريات بسيطه كتلاحظي النتيجه من اول ولا ثاني استعمال. الا كانت الحاله شويه صعيبه خاصك تقريبا شي 3 ايام حتى الاسبوع باش يبان الفرق. الشركه كتقول لك بان العلاج ممكن يوصل حتى ل 8 ديال الايام، وما خاصش يتجاوز بزاف حيت المكونات فيها هي قويه وما مزياناش الاستعمال الطويل الا باستشاره طبي. مثلا هما كيكتبوا بان هاد البوماده كتستعمل 8 ايام وما كتعاودش تستعمليها، لان الا في الحالات اللي كتكون، لان المكونات ديالها هي شويه قويه ومزياناش الاستعمال الطويل. يعني هادي كتستعمليها، كنقول لكم مثلا من 3 ايام حتى الاسبوع راه كتبان النتيجه وكتخليها عندك. الا تعاود مثلا شي شهر، الشهر الجاي مثلا عندك مثلا الحكه عاوتاني جاتك الحكه، جاوك الفطريات، كتعاودي ديريها. يعني ماشي كتشديها قرجه كتشديها شهر كامل وانت كديريها، لا، ما ديريهاش شهر، عندك حدك 8 ايام.
وكتبقى صالحه، يعني ماشي كتبيريما ولا شي حاجه، لا كتبقى صالحه للاستعمال الثاني والاستعمال الثالث حتى كتخوى. وديروا كميه لا باس بها، ماشي ديري غير نقيطه، ديروا كميه لا باس بها يعني في المناطق اللي نتوما كتعانيوا من الفطريات ومن الحكه. بالنسبه للسيدات اللي حاملين فممنوع عليهم يستعملوا بلا استشاره طبيه. نفس الشيء بالنسبه للناس النساء اللي كيرضعوا، الثمن ديالو تقريبا راه وصل 22 درهم، ماشي غالي بزاف. انا بالنسبه لي البنات الكريم هو عجبني بزاف وكنستعملو منذ سنين. النتيجه ديالو فعاله وسريعه، ومن اول استعمال كتحسي بالراحه، ما كتبقايش تحسي بالحكه ولا الالتهاب. غير خاص الواحد ينتبه ما يستعملوش للتبييض، ما تطوليش فيه بزاف، يعني استعمليه راه 8 ايام كافي بانك تداوي ان شاء الله. ومثلا كتخليها عندك سكور، الا كانت مثلا جاتك الحكه عاوتاني من هنا لشهرين ولا 3 شهور راه كتعاودي تستعمليه، راه ما كتبيريماش. كان هذا الفيديو ديال اليوم البنات، نتمنى نكون قربتكم اكثر من تجربتي مع هذا الكريم ديال بايكوتين وتكونوا تستفدتوا من هذه المعلومات. الى عجبكم الفيديو ما تنسوش ديروا لايك، تشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.